يقول ريت كيف جو قصورنا يتمادى، وجود قصرنا من العادة مجعول للفلاح يحفظ زاده. يقول بصوت الوفاة سارحني، يا قصر نترجاك ما تجمحني، يا قصر خذ بخاطري وانصحني، إذا نصحتني بنصحك لا فادة، يا قصر عبر نحرجك سامحني، بنسترشدك بما جرت العادة. يا قصر ما تخيبني، يا قصر نسأل يلزمك جاوبني، يا قصر نبحث للهدف جربني، اليوم جيت عبر نطلبك في شهادة، يا قصر من وقتاش صورك مبني، واش عشت في عمرك هنا وسعادة. وقتاش حفر وساسك، وقتاش حفر وساسك، ووقتاش بنايك ضبطت قياسك، ووقتاش بوجودك اهتموا ناسك، وبنيك شمخ شيد على معتادة، ووقتاش برزوا وابتدوا حراسك، وفيك نجع ورغم نصب ميعادة. وقتاش بك اهتموا وجعلوك مركز نجع بك السموا، وقداش في وسطك عروش التموا، كثير جمعهم ولا قليل اعداده، وكانوش لجل المصلحة يلتموا، ويعطوش قيمة للحكم والقادة. قداش بك اعتزوا، وقداش حراسك جروا وخزوا، وقداش دخلوا لك حمول يدزوا، وقطعوا صحاري واسعة وحمادة، وقداش في عصرك رجال تمزوا، محاسن يديهم للعطا مدادة. يا قصر خذ بجاهي، يا قصر عشتش في حياتك زاهي، فيما مضى كانوش فيك مقاهي، وناس اللي يحبوا الفن والعوادة، ولا بوادي يكتفوا بالشاهي، ويعطوا الكرم للضيف وقت قصادة. كانوش فيك سقايف، كانوش فيك سقايف، وغنوش في وسطك عبيد طوايف، وحفلوش في فرحك بنات عفايف، يجلوا على القلب الحزين كسادة، ودخلوش ميدانك أصحاب وظايف، القايد وشيخ المنطقة وفرادة. دخلوك شي قومية، دخلوك شي قومية، وقوات وعساكر فرنساوية، وشواش محفوفين بمخزنية، وقبطان تطباق نجوم قرادة، وهوك الجماعة اللي يخدموا سرية شواشيد عند فرنسا قوادة. يا قصر في انتظارك، يا قصر جاوب نستمع لخبارك، يا قصر مارستش خصم ومعارك، نهار دعك تم صويغ واللبادة. يا قصر وضح لي جميع أسرارك، ذليل كنت تولي تعيش ذات سيادة. القصر قال الصبر نحضر جوابي ونرشدك ونخبر، تكهنت يا شاعر عليك نعبر، تحب النزيه وتقتنع برشادة، كيف الصلح كيف الطغى والتجبر، ليه عمر لازم ينتهى بعدادة. قال عشت بين جوعي معمر في جوجي وصحرتي وربوعي، ونجمع مكاسب صابتي وزروعي، وصوف الغنم والزاد والزوادة، تمركزت وانتشرت نشت فروعي، من الزاس حتى الشارب السوادة. نعطيك معلوماتي وقصة طويلة مخصصة بحياتي، ولفت أسماعك للخبر الآتي، قرنين عمري و40 زيادة، والأيام تكبس على الذكر والعاتي، وترخف على اللي يزحف مرادة. الأيام وتجاربهم، الأيام وتجاربهم، إذا عشت يا شاعر تشوف عجبهم، صناديد ياسر كسروا مركبهم، بين الفتن والنصر واستشهادة، إذا نوروا يدوروا على صاحبهم، يخونوا العواهد يعكسوا مرمادة. في مرحلة شبابي، في مرحلة شبابي، حياة عز كنت نعيش فوق هضابي، ترفرف علي راية الدبابي، في ظل هيبة نجعنا وقيادة، وفي منتصف عمري عملت حسابي، وليت نشعر بالخطر وبنادة. الأفكار مني حارت، والأيام بنكدها علي دارت، دخلت علي فرنسا بكرارة، وجيوشها تصعب على العدادة، ووقفوا لها مال العبارة الفارة، الفارس يموت الصبع فوق زنادة. صدمت على حوانيتي، ودخلت رخت الخيل في كنابيتي، وشعلت حرايق في السمن وزيتي، دخاخين لهبت نارها وقادة، إلى الآن تاجر أثرها في حيطي، شطر قرن صابغ في الحيوط سوادة. جبهت كل صعوبة منين المدافع نوض وقاروبة، حشد نجعنا رزمة طبول حروبة، تحمس برز برهن على استعداده، ولعقات جت محدرة مصلوبة، طيور دم في جنود القطا صيادة. انتشرت خصم ومعارك، كل بطل غامر واندفع وشارك، من الشيخ لا بيض الولد مبارك والحاج واللي مثلهم جدادة. الناس اللي يموتوا الصبع فوق الحارك ولا حكم الاستعمار واستبداده. حرب الفناء عقبله وحس الهزيمة نجعنا تقرب له، وقرر وطن طرابلس يهرب له وتطمان في القطر الشقيقة أولاده. توقع خطر إيطاليا من قبل استسلم رجع مقهور ما لا راده. لا من بقى يتكلم خمد نجعنا بعد الهزيمة سلم، مقهور عايش في ظلام مظلم بذل جهد لكن خاب في اجتهاده. وانا مريض بغصتي نتألم صرم خبالي وانقطع جداده. تقاسيت لخر درجة أحوال تعبة ياتي الكريم بفرجة، سكت حس نجعي لا خصم لا هرجة، طفى الجمر عقب في الحفر رمادة، وحلس عليه الخصم رامي سرجة وشوك ركابة ولح في ملهادة. عشنا على هالصفة، عشنا على هالصفة حياة ذل في الباطل ونموت جيفة حشاكم، وكابس علينا الخصم ومخاطيفة، والفقر غلغل في الجنوب وتادة، والفار على القطوس عامل كيفة، والصقر لابد والحجل يصطادة. دار الفلك بدوارة وحسيت يغمرني فرح وبشارة، والايام زي الحبل عالجرارة تمرض وتبرى وفارحة وكسادة، وكل ما صبرنا ما مشاش خسارة، جا يوم نسانا المرض وإن كاد. هذه صور نعرضها، هذه صور نعرضها ومو حال نرضى رغبتك نرفضها. تعافيت من نكسة شديدة مرضها على يد صاحب مقدرة وإرادة، رفع اسم تونس من الغريقة نقضها، دحر خصم قلع من الوطن رصادة. لو هام زالت مني استبشرت ولا خاطري متهني، تونس خدت الداخلي وشملني وخابت نوايا مبغضة حسادة. تراب عسكري كان العدو جاعلني وقال الجنوب مقلدين قلادة. استقلال قال محدد من الزاس لذهيبة رفض وتردد، فطن بيه بورقيبة ربط وشدد وزير كبس وشد من العقادة، خلاه برطع وانتفض متمدد ولكم رجع مت الرسن وقادة. ولا اعترف الزامل ووافق على استقلال تونس كامل، من الساقية القارة تعمر الهامل لطرابلس لقصى البحر وبعادة. غمر وطننا جو الفرح الشامل والفضل للدستور واللي قادة. قداش باش نخرف، قداش باش نخرف، تأمل جوابي منه زيد تعرف. آمس على شط الهلاك مشرف، نوى الفقر يجعلني محل قصادة، واليوم مثري في البنوك نصرف، ندعم شرف الوطن واقتصاده. أصبحت الدول نعجبهم، من ألمانيا وسويسرا نجلبهم، جو النقاهة وتربتي ترغبهم، وفيهم اللي ينسى ما ترك في بلاده. مناسب مناخي لفرحهم وتربهم، ونوم عذب يشعر بيه وقت رقاده. سرت يقظتي في الغافل وطمنت في حضني قلوب وجافل، وكل من مشى مني رجع في محافل، خذيت اسم في الخارج وتيل سعادة. وكل يوم تدخل من جديد قوافل تفرغ وتملى صدره وراده. نظن جوابي كافي، نظن جوابي كافي، تمعنت يا شاعر خذيت أوصافي، يكفي العلم التونسي رفرافي، ونتمتع بالفخر والسيادة، والفضل يرجع للحبيب الصافي والحزب واللي يحسنوا القيادة. ريت كيف جو قصورنا يتمادى، وجود قصرنا من العادة، للفلاح يحفظ زادة. وشكرا.